السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، اللي كما كتشوفوا معنا، شوفوا شنو لقاو الشينوا تيصوبوا. شوفوا شنو لقاو. هادو معجنات مصنوعين. شوف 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 بنادم اش كياكل. شوف بنادم اش كياكل. شوفوا شحال تم الاتلاف، كميات كبيرة من هذه المعجنات، يعني اللي تم المصادرة ديالها والاتلاف ديالها من طرف السلطات المحلية والامنية هنا في المنطقة ديال عين السبع، داخل واحد الفيلا اللي كانت مخصصة للكراء فقط، يعني من اجل السكن، ولكن تحولت لنشاط تجاري ولات تحولت الى مصنع، وداهموها السلطات المحلية والامنية. كما كتشوفوا معنا حاضرين الشرطة القضائيه، كلشي حاضر. يعني كما كتشوفوا هذه هي الشيء اللي كياكلوا الناس. شوفوا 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 اش كياكل بنادم. هذه مصنوعة من المعجنات. هذا الشيء خطير وواقع هنا في المنطقة ديال عين السبع. كما كتشوفوا معنا تم المداهمه ديال واحد الفيلا هنا في المنطقة ديال عين السبع من طرف السلطات المحلية مشكورين والامنية، اللي تمت المداهمه ديال هذه الفيلا هذه، ولقاو هاد الشينوا تيصوبوا المعجنات بواحد الطريقة تقليديه. ونشوف لمن تيبيعوا هاد الشيء هذا. شوفوا شوفوا هاد الشيء واقع في المنطقة ديال عين السبع. راه هو هذيك هي الباكيه ديالها. وكما كتشوفوا معنا ملي كتشدها، شوف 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 عاوتاني شحال لقاو. شوف شوف هذا الشيء خطير هنا في المنطقة ديال عين السبع، لولا اليقظة الامنية ولا ديال السلطات المحلية اللي كان هذا الشيء غادي يبقاو يبيعوه للناس. شوف هذه هي سباكيتي، سباكيتي ها هي، هذه مصوبه من الشعير، كيقولوا هما مصايبينها من الشعير. هذا الشيء كيصوبوه بواحد الطرق تقليدية هنا في المنطقة ديال عين السبع. هادو الصينيين اجانب جاو كراو من عند واحد السيد فيلا هنا في المنطقة ديال عين السبع، ومن بعد ملي كراو ليه الفيلا حتى دخلوا ال matériel ديالهم بالليل، لان جات في واحد الزنقة مخبيه، دخلوا ال matériel باش كيصوبوا هذا الشيء هذا ويحولوا هاد الفيلا هذه المصنع. اللي مشكورين السلطات الامنية والمحليه على هذا التدخل هذا اللي قاموا به. كما كتشوفوا معنا هذه هي الفيلا اللي تمت المداهمه ديالها. هذا الشيء واقع في منطقة العين السبع، فيلا تحولات للمصنع ديال المعجنات. كما كتشوفوا بحضور جميع السلطات اللي ديال المنطقة ديال عين السبع، بما فيهم السلطات المحلية والامنية، وكذلك رجال الشرطة القضائية اللي دخلوا على الخط، وكذلك المركز ديال حفظ الصحة l'ONSSA هي حاضره. الشيء اللي واقع هنا خطير. هذا ما عمرني شفتو انا بعدا، هاد المعجنات ما عمرني شفت بحالها. وهذه كتمشي les restaurants ديالهم، هما عندهم les restaurants ديال الشينوا كيصوبوا هادشي هنا. شوف كيفاش ملي كتورك عليها كترجع بحال القمح، مصنوعة من القمح. هذه تيصنعوها هما قال لك من القمح، والباكيات ديالها راه خضراء، الباكيه ديالها خضراء. شوف فين كتباع. هادشي اللي واقع هنا في المنطقة ديال عين السبع هي هادو. شوف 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 سباكيتي bolo، يعني كاينين هادو، كاينين في les restaurants سباكيتي العريضة هادي. لا راه مصوبه من القمح، هادي مصوبه من القمح. الناس كلشي الساكنة خرجوا ديال اللي ساكنين هنا، كلشي خارج هنايا، ما عرفوش شنو. بلاتي بلاتي الله يخليك. شوفوا معنا مازال تيتم العملية ديال الاتلاف ديال هذه المواد الغير صالحه. وتمس الصحة ديال المواطن. شوفوا شحال ديال العدد كبير. شوف كيفاش كتصوب هذه. ها هي، ها واحد، ها ما كاين واحد، ها. يعني هذه غادي يتم الاقتياد ديالهم. لا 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 لا، سمحوا لينا، لا غنبينوا لا وجه لا والو، لا ما تخممش. شكرا على تشجيعكم والى اللقاء الى مباشر جديد. غادي نبقاو معنا في.